السلام عليكم متابعينا الاعزاء، مرحبا بكم في لابارتي الثانيه ديال لو نومبر كومبلكس. غادي نشوفوا لي زافيكس، شنو هما لي زافيكس، وغادي نشوفوا لا فورم تريغونومتريك ديال ان نومبر كومبلكس. الوغ اشنا هي دونك عندك ان بوان ام، عندنا لي الكوردوني ديالها ا و بي. دونك كنقولوا ام، دونك عندنا كما قلنا هذا هو لو بلون، وهذا هو لو بلون، ولا هذا هو كما قلتي الروبير. هذا لابارتي ايماجينير وهذا لابارتي ريال اللي كيكون فيها دونك زد عندنا هو ا بلس بي اي بلس بي. دونك ا كيكون هنايا، لي ريال كيكون هنا، ولي زيماجينير كيكونوا هنا. دونك هنايا ها بي ها ا. دونك هاد النقطة هادي هي ام، بيان سور ديفيرون دو لوريجين ديال لاكس. دونك هنايا كنقولوا هاد ام كنقولوا ليماج ديال هاد لابارتي. دونك زد ايكالا ا بلس اي بي. دونك ام اولا كنقولوا ام سي ليماج ديال زد. دونك ليماج ديال زد وكتبوها سو هاد لا فورم ديال. دونك هنا كدير ام en fonction de z. Donc m c'est l'image de z. Donc m c'est l'image de z. Donc l'image ديالو هو هذا هو la partie réelle ديالو ها la partie imaginaire ديالو. Donc m c'est une image ديال la partie صورة ديال العدد العقدي z. كنرسمو بهذا الشكل هذا هو هذا. دونك z اش كنسميو؟ z اش كنسميو؟ كنسميو هو لا فيكس ديال m دو كوردوني a et b. وكنرمزو ليها زد ام. الوغ ام اون فونكسيون دو زد كنسميوها ليماج ديال زد، ديال الصورة ديال العدد العقدي زد. و زد كنسميوها لا فيكس ديال لو بوان ام، او لاحق ديال النقطة ام باللغة العربية. وكنسميوه اللاحق ديال النقطة ام، وهذه كنسميوها الصورة ديال ام. دونك غادي نشوفو حاجة أخرى. دونك عندنا A و B و C و D dans le plan et des affixes ZA, ZB, ZC, ZD. دونك لافيكس ديال لو بوان M هو هاد Z اللي هو قلنا A بلس اي بي. دونك هو لافيكس ديال النقط هادو. دونك لواحق أو إلحاقات هي ZA, ZB, ZC, ZD. دونك هي قلنا هي لابارتي. دونك لو ام هي هذه المتجهة، أو هي هذا او ام. دونك لو فيكتور او ام. دونك لو فيكتور ديال او ان هو هذا او ان. دونك هنايا او دو. دونك هنا كنسميهم هنا اي جي. دونك هنايا في لي نومبر كومبلكس كنسميهم او ا. لي فيكتور او ان لي فيكتور او دو. دونك او ان او اي هي لارغيمون ديال زد ا. دونك سي كوا لارغيمون ديال زد او بالعربيه العمده ديال ا. اش كنسميو العمده ديال ا؟ دونك العمده هو العمده ديال واحد او ان ديال او ا. شنو هي لارغيمون او العمده ديال زد ا موان زد ديال او. بيان سور زد ديال او ديال هذا الاصل المعلم هو زيرو. دونك كنسميوه لارغيمون ديال زد ا. دونك لارغيمون ديال زد ا. ولا كانت عندي متجهة مثلا عندي ا بي. دونك في هاد لو بلون دونك او ان او ا بي ولا سي ولا اللي بغيت. دونك هي شنو هي لارغيمون او عمدة ديال بي زد بي لاحق ديال بي ناقص لاحق ديال ا. لا فيكس لارغيمون سي لا ديفيرونس ما بين زد بي. كنبداو هذا هو الاول عنده السهم احدى السهم. دونك زد بي لا فيكس ديال زد بي ناقص لا فيكس ديال زد ا. دونك فهمنا شنو هو لارغيمون وشنو هي هاد لارغيمون. دونك بترديد دو بي، ستادير دونك بترديد دو بي او موديلو دو بي. شنو هي هاد لارغيمون؟ حنا كنقولو العمده او لارغيمون ديال زد ان مع زد ان. دونك لارغيمون هي لونغل. دونك هي لونغل اللي كيدير هذا مع هذا. دونك لونغل ديال هذا مع هذا.
دونك لونغل ديال هذا او ان مع ا بي هو اللي كيتسمى لارغيمون ديال هاد الفيكتور ا بي، او كنقولو عمدة ديال الفيكتور ا بي هو عمدة هو زد بي ناقص زد ا موديلو دو بي، يعني بترديد دو بي. دونك فهمنا شنو هي لارغيمون او العمدة هي قياس الزاوية اللي كتصل ما بين جوج متجهات او ان و او ولا او ان و ا بي والى اخره. دونك كيفاش كنحسبوها؟ هي اللاحق ديال الراس ديال المتجهة ناقص اللاحق اللي عند البداية ديال المتجهة. دونك هنا غادي نشوفو واحد القاعدة. دونك عندك ام هو لاحق المتجهة و ام قلنا هو لاحق المتجهة فيكس، دونك زد هو لافيكس ديال ام. الوغ عندي المتجهة زد، دونك لاحق ديال المتجهة شنو هو؟ اش قلنا؟ هو زد بي موان زد ا، متفقين؟ لاحق ديال المتجهة بلوس لوطخ يعني جوج متجهات هو لاحق ديال المتجهة او زائد لاحق ديال المتجهة في، متفقين؟ إلا كان عندي لاحق ديال المتجهة او هو لاحق ديال المتجهة في تكافئ ou équivalent si seulement c'est U équivalent à V. متفقين؟ إلا لاحق أو لافيكس ديال لو فيكتور أ بي هو زد بي هو اللاحق ديال بي ناقص لاحق ديال أ، كنبداو من هنا. دونك اللاحق ديال جوج متجهات لا سوم ديالهم هو لا سوم ديال لي لاحقين جوج ديالهم ديال لي زافيكس ديالهم. دونك لافيكس ديال فيكتور Q égal la fixe ديال واحد ان اوتر فيكتور، دونك équivalent à دوك لي équivalent à les vecteurs sont égaux. دونك اول كنقولوا الفا مثلا ابارتيان على لاحق ديال U هو المتجه ديال المتجهة الفا U. دونك هاد العدد اللي هو الفا ابارتونون ا ار واحد فيكتور، دونك لا فيكس ا الفا فوا لا فيكس ديال بي، ولاحق المتجهة هو هذا اللاحق ديال هاد المتجهة. متفقين؟ دونك غادي نشوفو عمل مشينا لارغيمون، غادي نشوفو العمليات على لي زارغيمون. دونك هذا راه مهم دونك تعرفو. دونك قلنا لي زارغيمون او العمدة ديال العدد العقدي، دونك هو كتسمى هو لافيكس ديال هاد المتجهة ناقص هاد المتجهة، او لي زافيكس ديالهم فرق بيناتهم هذا هو المتجهة، او هو شنو هو اصلا هو الزاوية اللي كتكونها هذيك المتجهة مع متجهة واحدة أخرى. هذاك هو اللي كنسميوه العمدة او لارغيمون. متفقين؟ دونك فهمنا شنو هو لافيكس، فهمنا شنو هو لارغيمون، وغادي نديرو العمليات على لي زارغيمون. دونك إلا كانت عندي لارغيمون ديال زد بار، دونك ديال عدد عقدي هو كنقولو هو ناقص لارغيمون ديال زد موديلو دو بي. دونك لارغيمون ديال العدد ديال لو كونجيغي ديال زد هو ناقص لارغيمون ديال زد. متفقين؟ دونك عندنا لارغيمون ديال زد ان فوا زد دو هو لارغيمون او عمدة ديال زد ان زائد لارغيمون ديال زد دو بترديد دو بي او موديلو دو بي. دونك فاش كتفكركم هادي كتفكركم في الالين ديال زد ان فوا زد دو هو الالين ديال زد ان عقلو عليها الالين ديال زد ان زائد الالين ديال زد دو. نفس الشكل لارغيمون بحالها بحال الالين تقريبا في هاد العمليات باش تحفظوها. دونك لارغيمون ديال زد ان
على زد 2 قلنا بحالها على الالين. دونك غادي نقولو لارغيمون ديال زد 1 ناقص لارغيمون ديال زد 2 موديلو دو بي. متفقين؟ نفس الشكل لارغيمون ديال زد على بويسونس ان هو ان فوا لارغيمون ديال زد موديلو دو بي. متفقين؟ دونك هادو هما العمليات، هما لي بروبريتي ديال لي زارغيمون او العمده، نسميوها العمده بالعربيه او لارغيمون بالفرنسيه بترديد دو بي او موديلو دو بي. متفقين؟ الوغ غادي نشوفو واحد البارتي مهمه جدا، وهذه هي اللي خصكم بغيتكم تبازيو عليها مزيان، وهذه هي اللي تعطى في الامتحانات الاكثريه، كتعطى في الامتحانات بزاف. اي وطني كتعطى فيه هادي. دونك كنسميوها الشكل، قلنا قبيله الشكل الجبري، الشكل الجبري او لا فورم الجبريك، فورم الجبريك دان نومبر زد هو ا بلس اي بي. دونك غادي نشوفو دابا الشكل المثلثي، كتعلق الشكل المثلثي. دونك لا فورم تريغونومتريك. دونك لا فورم تريغونومتريك كيفاش غادي نكتبوه؟ لا فورم تريغونومتريك سا ديفيرون على هاد الاخر. دونك غادي نكتبوه بشكل واحد اخر. دونك غادي نشوفوا وحده جديده لانه لارغيمون قلنا. دونك غادي نكتبوا زد، قلنا الفورم ديال هذا. دونك غادي نكتبوا لا فورم ديال هذا شنو هو ا كوسينوس تيتا بلس سينوس تيتا. دونك قلنا قبيله هاد لا فورم اللي كيقول لي فورم الجبريك خصك تكتبوا على هاد الشكل، ممنوع دير هنا ولا شي تخربيق ولا على هاد الشكل فورم الجبريك. دونك على الشكل الجبري. دونك لا فورم تريغونومتريك اللي كيقول لك دير لي لا فورم تريغونومتريك هي هادي. انا غادي نوريك شنو هو هذا. دونك لا فورم تريغونومتريك اللي كنقول لك دير لي لا فورم تريغونومتريك هي هذيك. دونك تيتا اشنا هي تيتا؟ هاد لونغل شنو هي؟ لونغل اللي هضرنا عليها. دونك هي لارغيمون ديال تيتا، لارغيمون دو زد باردون، لارغيمون دو زد هو تيتا. ما كنقولوش تساوي، مي كنقولو ايكيفالون بترديد دو بي او موديلو دو بي. هذه تيتا. دونك ار اش قلنا قبيله؟ قلنا ا موديل هو الموديل ديال زد اللي هو ا كاري بلس بي كاري الراسين كاري. شنو قبيله؟ ها قلنا هاد ار غنسميو حنا ار، مابقاوش نكتبو موديل ديال زد ولا نكتبو موديل ديال زد ديريكتومون ولا مابقاو فيش. دونك لو موديل ديال زد، دونك لو موديل ديال زد هو ا كاري بي كاري شناه قبيله. دونك هو هذا هو ا فوا كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. تيتا هو لارغيمون ديال زد اللي هو الزاويه اللي كيكون هاد العدد زد اللي هاد العناصر ديالو. دونك زد سو فورم الجبريك تكتب على الشكل او سيكري سو فورم ار على بوي ملتيبليكاسيون ديال كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. دونك تيتا هي لارغيمون ديال زد بترديد دو بي وموديلو دو بي، و ا كاري بلس بي كاري ار هي الموديل ديال زد. متفقين؟ الوغ هذا الرمز هذا، دونك عندي ار وعندي تيتا. دونك زد نكتبها على الشكل هذا، نكتبها ار ونكتبها تيتا على هاد لا فورم هادي مختصره. دونك ملي كنشوف هادي ار كنقولو دير هذا هو الموديل ديال زد، وهذه هي لارغيمون ديال تيتا. دونك عندي الحق نكتبهم ار فاكتور ديال كوس تيتا بلس اي سينوس ديال تيتا. دونك صوفتهم هاد ملي كيعطوك هاد لا فورم بهذا الشكل هذا هي هاد لا فورم هي هادي. دونك هذه مختصره غنخدموا بها من بعد، علاش وريتها لكم؟ لأن من بعد ملي غادي نخدموا بها نوريكم علاش كنديروها ساهله باش تبان لك. متفقين؟ دونك عندك ار في كوسينوس تيتا. غادي نعطيكم ان اكزومبل، مثلا ان اكزومبل شنو بور كونكريتيزي.
ولا حنا غنكتبوه كاع باش نعرفو حنايا. دونك قلنا هذا لارغيومون خليه مشكل. انا غادي نكتبو هاد لا فورم ديال زد ايكالا مثلا 3 بلس اي. هذا لا فورم الجبريك، فورم الجبريك. بغينا نكتبوه لا فورم تريغونوميتريك. كيفاش غنكتبوه؟ انا غادي نشدو داك الموديل ديال زد، الموديل ديال زد اللي هو ا كويت ايكال، هي قلنا ا مربع بلس واحد مربع وكاري. دونك هادي ولا نكتبوها ساهله باش تبان لينا، ولا هنايا نكتبو جوج، نكتبو دو باش تعطيني شحال. نكتبو هنا 4 وهنايا 3 اي مثلا باش تسهلو الحساب. دونك تولي عندي هي شحال؟ تولي عندي هي 4 او كاري بلس 3 او كاري هي شحال؟ هي 4 هي 16 زائد 9 هي 25. دونك هذا الراسين كاري ديالنا حتى هو. دونك الموديل ديال زد اللي هو ا. او باش نسامبليفيو نبين لكم ديك تيتا. هذا هو المهم عندي انا، هو نبين لكم تيتا. دونك شحال غتخرج عندي كاع وعدد اخر كاع ساهل باش نبان لينا مزيان. الوغ عندي شحال هنا؟ واحد، ندير واحد حسن. دونك واحد زائد اي. غادي نوريكم كيفاش غادي نخرجوا ديك التيتا باش تجبدوها باش نبان لكم كيفاش كنلقاوها. دونك قلنا له الموديل ديال زد اللي هو ا اللي هو واحد كاري زائد واحد وكاري. واحد زائد واحد هي راسين كاري ديال جوج. هذا هو هذا. الوغ التيتا كيفاش غادي نجبدها؟ غادي غنشد لا فورم ديالي اللي قلنا هو شنو هو زد ايكال ار، هو هذا هو الراسين كاري ديال جوج فوا كوسينوس تيتا الراسين كاري ديال هذا. دونك نقسمو على هذا. دونك ضربت فيه ونقسم عليه. ضربت هنايا في راسين كاري ديال جوج نقسم على راسين كاري ديال جوج بحال ما درت والو. متفقين؟ دونك هنا راسين كاري ديال جوج، هنايا غنطلعو هذا باش في الكونجيكي ديالو غادي يولي عندي جوج، وهنايا غادي يولي عندي جوج نفس الشكل عاوتاني فوا اي. هادي فاش كتفكركم الراسين كاري ديال جوج اش من زاويه، اش من اونغل اللي كيخرج ليا الكوسينوس ديالها هو راسين كاري ديال جوج على جوج. هادي راسنا نكونو عارفينها. دونك هي الكوسينوس ديال 45 هي كوسينوس ديال بي سور 4 بلس سينوس، ولا نديرو هنا اي سينوس بي سور 4. دونك حنا لقينا الشكل لا فورم تريغونوميتريك كوسينوس تيتا و كوس بي سور 4 بلس اي سينوس بي سور 4. دونك اش غادي نكتبو هاد زد هي لا فورم راسين كاري ديال جوج ها هي اللي هو ا كوسينوس ديال 4. دونك حنا كتبنا لا فورم. هذا هو لو موديل ها تيتا. دونك لو موديل ها تيتا. دونك بانت لكم دابا كيفاش كتبناها لا فورم تريغونومي. دونك كنمشي من فورم الجبريك. شنو كندير؟ اول مرحله اول ايطاب لا بروميير ايطاب كندير الموديل ديال زد. الموديل ديال زد قلنا هو الراسين كاري ديال ا بلس الراسين كاري ديال دو بي. هذا هو الموديل ديال زد. ها الموديل ديال زد هو ا كاري بلس بي كاري يجي المربع. دونك هذا هو الموديل ديال زد. ها هو الموديل ديال واحد هنايا لاصق في هاد اي هو واحد. دونك راسين كاري ديال جوج. دونك غادي نشد هاك راسين كاري ديال جوج نضربو هنايا في هذا زد ونقسمو على جوج على راسين كاري ديال في وجد العدد اللي ضرب فيه نقسم عليه. دونك راسين كاري ندير اونتر بارونتيز. دونك قسمت عليه خرجت لي واحد العدد، وهذا العدد غالبا ما كيعطيكم لي فورم تريغونوميتريك اللي باينين. دوك الراس بي سور 3 بي سور 6 بي سور 4 بي سور 2 بي اللي معروفين في الدائره. دونك اللي معروفين اللي هما 0 2 بي سور 2 بي 3 بي سور 2 ولا موان 2 بي سور 2 هو حتى هادي. عطاوك بي سور 6 بي سور 4 و بي سور 3 كونتر هادي. دونك غالبا ما كيعطوكم هاد لي فورم. هادو هما اللي معروفين مديرين. دونك كاينين دي حالات اللي هما ما كيعطوكمش فيهم دي
دي فورم انا غادي نوريهم لكم. دونك غادي نشدو بعدا باش نعرفوا خاصيات ديال هذا دونك دابا عرفنا دابا فورم تريغونومتريك. دونك فورم تريغونومتريك غادي نشدو فوق. دونك قلنا زد، دونك زد هو قلنا ار تيتا، و زد بريم قلنا دابا ار بريم تيتا بريم. دابا حنا معروفين شنو هما هادو. هادي سيت ان فورم تريغونومتريك. دونك فورم تريغونومتريك كتبها على الشكل ولا على هاد الشكل هذا. دونك هي هادي. دابا غنشوفو العمليات في تريغونومتريك. دونك الا قلنا واحد على زد اللي هو واحد على ار تيتا، شنو هي واحد على ار موان تيتا، العملية الأولى. متفقين؟ وهي الثانية زد على زد بريم اللي هو ار تيتا على ار بريم تيتا بريم. دونك شنو هو ار على ار بريم تيتا ناقص تيتا بريم. عقلوا على هادو، راهم عمليات ضروري خصك تكون حافظهم عارفهم دابا. دونك عندك عملية واحدة أخرى، زد فوا زد بريم هي ار تيتا فوا ار بريم تيتا بريم، اللي هي شنو هي ار فوا ار بريم و تيتا بلس تيتا بريم. متفقين؟ عندنا خاصية واحدة أخرى هي زد على بويسونس ان اللي هي ار تيتا كلشي على بويسونس ان. شنو هي ار على بويسونس ان و ان كنديروها في تيتا. دونك هادو هما الخاصيات ديال لا فورم تريغونومتريك. دونك هادي تريغونومتريك كنمشي ديريكتومون ندير هاد العملية هي الأولى ساهلة، وعاد كنجبد هاد التريغونومتريك. دونك عندي زد اللي هو ار تيتا. ديما كنقول لكم هاد ار تيتا راه سافو دير فورم تريغونومتريك. عقلوا عليها فورم تريغونومتريك. زد بريم عندي زد و زد بريم. دونك الا قلنا واحد على زد اللي هو واحد على ار تيتا، كنخلي هاد المقلوب ديال الموديول وكندير تيتا كندير لهم موان. نفس الشكل حتى هنايا بحال قلبت هذا درت واحد ار على ار بريم تيتا موان تيتا بريم. دونك هاد التحتانية ديما كدير لهم موان. دونك زد فوا زد بريم هو ار تيتا فوا ار تيتا بريم. دونك هي اش كتعني ار فوا ار هي الموديل في الموديل و لي زونغل كنجمعوهم. هنا زد على بويسونس ان ار على بويسونس تيتا ار. دونك الموديل كنديروه على بويسونس ان و لونغل كنضربوها في ان. دونك هادو هما الخاصيات اللي كاينين، ما كاينش شي حاجه اخرى من غيرهم. دونك عندي غادي نوريكم واحد التوشيات الا سمحتوا ليا. الوغ شلنا هادو مزيان. دونك قلنا هاد الفورما تريغونومتريك. خلي هادي باش نبين لكم شنو بغيت نوريكم. نخليها هادي حتى هي. الفورما تريغونومتريك هو ار في الكوس تيتا بلس اي سينيس تيتا. واخا قلتي لنا استاذ هاد لا فورم تريغونومتريك كتكتب ار على فاكتور ديال كوس تيتا بلس اي سينيس تيتا. واحد المره جاو عندي واحد كتب استاذ كتب لينا شحال كتب لينا مثلا نعطيكم ان اكزومبل. المهم نفرضوا حنا بان ار هي واحد باش ما نبرزطوش معاها ونسيبوز بان ار هي واحد باش ما نبرزطوش معاها. نوريكم شنو اللي خصو يدار. زاد خرج ليا مثلا كوس تيتا بلس اي سينيس تيتا. كسكو جو دو فير؟ دونك عندي مون كوس، ولكن قلت لنا استاذ راه ار فاكتور. قلنا واحد هذا هو ار، قلنا ناخذ هو واحد باش ما نتبرزطوش معاه. دونك قلنا كوس تيتا بلس اي. دونك راه عندنا هنا هما كوس تيتا بلس اي. دونك بالنسبه لي انا خصني نرجع على هاد لا فورم، ما شغليش انا فيه.
دونك بالنسبه لي انا شنو غندير في هاد الحاله هادي؟ شنو غندير في هاد الحاله هادي؟ دونك هنايا اش غادي نجي ندير؟ غادي نجي ندير بالنسبه سميتو عندي هنايا كوس تيتا. كوس تيتا ندخل هاد كوس تيتا، الا دخلت هاد سين موان واش غتعطيني شي حاجه؟ دخلت هاد سين موان سينيس تيتا ديال موان، دونك ميمكنش تعطيني شي حاجه. دونك اش غادي ندير؟ دونك غادي نمشي فورم تريغونومتريك، كوس وهذا سين هو هذا. دونك بي عندي واحد لونغل اللي هي هادي تيتا، دونك هنايا بي موان تيتا. دونك كوس ديالي كيفاش غادي يكون؟ انا مبغيتش نوريكم ندير كوس تيتا غنقول لك كوس بي موان اكس شحال كتساوي هي، مبغيتش تفضل بحال تفضل هادي. دونك بي هي هادي، بي كلها هي هادي، ها هي موان تيتا نقصو منها تيتا هادي كلها هي هادي. دونك بي موان تيتا، دونك الا سقطت على البروجيكسيون ديال الكوسينيس شنو تولي عندي؟ تولي عندي هي موان كوسينيس تيتا، ياك؟ ولا درت لا بروجيكسيون ديالها على المحور ديال السينيس شنو تولي عندي؟ ولا اللي هي سينيس تيتا. دونك من هنا غنجبد هادي، دونك اش غتولي عندي هنايا؟ غتولي عندي هي بي موان تيتا، وهنايا تولي عندي هنا بي موان تيتا. هنا خاص تكون هاد لونغل هي هاد لونغل، لان السينيس ديال بي موان تيتا هو السينيس براسو، الكوسينيس ديال بي موان تيتا هو الموان كوسينيس ديال تيتا، لان في السونس انفيرس. ها لو سونس بوزيتيف ديالو هو هذا، لو سونس بوزيتيف ديال هذا هو هذا، لو سونس نيجاتيف ديال هذا ديال السينيس هو هذا، هو موان سينيس هنا، هنا بلس سينيس هنا موان كوسينيس ديال تيتا. دونك الا درت لا بروجيكسيون ديال الاتجاه ديالو فين كاين هنا، دونك موان كوسينيس هي هادي. دونك شنو اللي عطاني هاد موان كوسينيس؟ هو كوس ديال بي موان تيتا. دونك هادي هي لا فورم تريغونومتريك ديال هاد لا. دونك الا عطاوك هاد زيد مثلا بحال هاد الشكل راه كيعطيوها في الوطني باش نفهمكم، راه كيعطيوها في الوطني. دونك هنا في هاد الحاله اش غادي ندير؟ غادي ندير دونك قلنا واخا ناخذ واحد و تيتا هي بي موان تيتا. بيان سور غيكون معطيك تيتا لان عاد جبت انا غير مثلا نقدر نعطيك هنايا بي سور 4 بقات لك موان هنايا. دونك انت باش تجبدها غدير تيتا موان تيتا هادي. دونك الموديل ديال هذا هو واحد مثلا افترضنا هنا واحد باش ما نتبرطوش، حنا بغينا نفهموا هادشي بي موان تيتا. دونك هاد لامبير خصها تكون عندي هادي هي هادي. دونك باش نتفادى هذا خصني نزيد نقص واحد، نزيد واحد بي. واخا هذا مزيان. قال لي مثلا عطاني لا فورم، تبعوا هذه قيدوها عندكم، قيدوها. الا عطاني مثلا كوسينوس تيتا، عطاني هاد لا فورم، عطاني موان اي سينوس ديال تيتا ديال الحاله الاولى. هاي قلعوا عليها مزيان كيفاش درنا لها. الحاله الثانيه عطاني كوسينوس موان اي سينوس تيتا، ولكن الاستاذ انت قلتي لينا لا راه هي ار كوسينوس تيتا بلوس اي فوا سينوس تيتا، وانا عندي موان هنا. نمشي معاكم نديروها كوس تيتا بلوس اي سينوس ديال موان تيتا. علاش درت لها سينوس ديال موان تيتا؟ لان السينوس ديال اكس موان اكس هو السينوس ديال موان سينوس ديال اكس، لان الداله سينوس اكس او لا فونكسيون سينوس ديال اكس سي اون فونكسيون امبير. دونك لا فونكسيون امبير هي موان اف دو اكس. الا كانت لا فونكسيون بير كيولي عندي هي في داك. دونك هنا موان اف دو اكس، هنا بلس اف دو اكس. هذه هي لا فونكسيون امبير وهذه هي لا فونكسيون بير. هذه الزوجيه الفرديه وهذه الداله الزوجيه. دونك سينوس سي اون فونكسيون امبير. دونك سي سا نسوي عليها التيتا، ولكن هنا التيتا عندي موان هنا عندي بلس هنا. دونك بالنسبه للكوسينوس دونك سي اون فونكسيون بير.
دونك سي سا باش نكتبوها على هاد الشكل، ما عندي الحق نكتبها كوسينوس موان تيتا بلوس اي سينوس موان تيتا. دونك في هاد الحالة غادي نكتب زد، قلنا غناخد واحد هو الموديل، دونك هي موان تيتا بيان سور تاع دو بي. دونك في هاد الحالة كتبنا موان تيتا لأن الكوسينوس موان تيتا هو الكوسينوس ديال تيتا، لأن في الفونكسيون كوسينوس سي اون فونكسيون بير. فهمنا؟ ها الحالة الثانية قالوا عليها راه كيعطيكم الحالة دي فورم، كيعطيكم على هاد لا فورم هذاك ديال لك ناقص هنا، تلقى ضربتو وياه منين جاتني هادي منين جات، تبع هادشي اللي قلتلك. واحد الحالة واحدة أخرى وغادي نكتبو، دونك حالة واحدة أخرى شنو هي؟ إلا كانوا عندي بجوج زد، جاو قال لي زد موان كوسينوس تيتا موان إي سينوس تيتا، ولا أستاذ قلت لي لا راه زد إيكال إر كوسينوس تيتا بلوس إي سينوس تيتا، توافقي خاصني هادي بلوس هنا، معنديش أنا موان هنا ومعنديش موان هنا، يعني بلوس تماك. متفقين؟ ألوغ دونك خصني نكتبها كيفاش غندير لها الحالة ديال لافورم، ميمكنش كي غندير لها عندي موان هنايا وعندي موان هنايا، باش نتخيل هادي كيفاش غندير لها. ألوغ أنا غنرجع معاكم الدائرة المثلثية، هاد لافورم تريغونوميتريك راه مهمة بزاف، إلا متفهموهاش راه قريتو هادشي في سيزيام أولا باك تكونو على بينة من الأمر. دونك تيتا هي هاد لونغل، دونك عندي قلنا بي موان تيتا وقلنا بي بلوس تيتا، ها بي هي هادي، ها بي بلوس تيتا هي هادي، بي بلوس تيتا باردون موان، هنا قلنا بي موان تيتا، وهنا قلنا دونك بي زائد هاد بي كلها زائد هاد لونغل تيتا. دونك إلا درت لا بروجيكسيون ديالها على محور، هاد المحور ديال كوسينوس كي داير غتكون عندي هنا، غتولي عندي موان كوسينوس، دونك غتولي عندي موان كوسينوس تيتا. ولا درتها لا بروجيكسيون ديالها على السينيس غتولي عندي موان سينوس تيتا، لأن هاد الاتجاه ديال السينيس ديال نيجاتيف وها السينوس بوزيتيف، ها الكوسينوس بوزيتيف ها الكوسينوس نيجاتيف، هاد الاتجاه هاهو خرج عندي موان كوسينوس، دونك هنايا خرج السينوس موان سينوس. دونك في هاد الحالة شنو غيدير؟ الوغ زاد اش غنديرو ليها؟ غناخدو كيما نفرضو حنا واحد هو الموديل، دونك غتولي هادي كوسينوس ديال بي بلوس تيتا بلوس اي سينوس ديال بي بلوس تيتا. دونك لو موديل زد هو واحد كيما قلنا بي بلوس تيتا. دونك هادي العملية الأخرى اللي تفاهمنا عليها، ياك؟ الوغ شنا هادي دونك غادي باقي لنا وحدة أخرى. دونك قلنا هادي باغ إكزومبل كون عطاونا مثلا جاو عطاونا واحد العملية قالو ليا سينوس، دونك هنايا قالو لي زد هو سينوس تيتا بلوس إي كوسينوس تيتا، ولكن أستاذ قلتي لينا كوسينوس ار هو الكوسينوس تيتا، خصك تكتب لي الفورم الجبريك الفورم تريغونومتريك على هاد الشكل. إذا كيفاش غندير العملية هادي؟ كيفاش غندير هادي؟ دونك عندي نفس فورم تريغونومتريك، غادي نديروها بالحمار باش تبان لكم مزيان. دونك عندي بي، ها بي هي بي سيغ دو هي هادي، هنايا غتكون عندي تيتا بي دو مون تيتا، متفقين؟ دونك هنا كيكون لومبر ديال بي، دونك بي هي هادي مون تيتا. دونك إلا درت لا بروجيكسيون ديال هادي على هادي، هاد الصغيور شنو هو؟ ماشي أنا طايح في السيستم ديال الكوس، أنا غادي نعطيكم ان اكزومبل. دونك الكوسينوس هو اللي كيكون كبير على السينوس، دونك هادي هي لونغل، هذا هو التريونغل هو هذا، لونغل هي هادي. دونك عندك كوسينوس تيتا شنو هو؟ كوس تيتا هو هذا، هو نديرو أ بي سي، هو أ بي
كوسينوس ثيتا هو هذا على بي سي، والسينوس ثيتا هو لا باردون على اسي الوتر. دونك السينوس هو بي سي على اسي. دونك بالنسبه للكوسينوس، ديما الكوسينوس هو لا بارتي كبيره ولا بارتي صغيره هي السينوس. دونك الا درت انا لا بروجيكسيون ديال هذا على هذا، هاد لا بارتي شنو كتمثل ليا؟ كتمثل ليا بارتي ديال لا تيتا. هاد التيتا هي هاد. دونك هادو سو سون دي زونغل ايزوميتريك. دونك هاد التريونغل بحال التريونغل دو. دونك كيحافظ على القياس ديال الزوايا. دونك دو زونغل ايزوميتريك كيحافظوا على القياس ديال الزوايا. دونك هذا راه هو هذا ايزوميتريك معاه. دونك هنايا هو قلنا هو السينوس هو الصغيور. دونك هنا اش غادي نكتبو؟ غادي نكتبو زد ايكال كوسينوس ديال اش؟ ديال بي سور دو موان تيتا بلوس اي. هاد كوسينوس اش غتولي عليه؟ تولي عليه هي السينوس ديال بي سور دو موان تيتا. دونك ولا درت لا بروجيكسيون ديال هذا على هذا هنا، دونك هاد كامل شنو هو؟ هذا راه هو الكوسينوس. حفظوا تشوفوا الدائره متحفظوهاش. دونك كوسينوس بي موان تيتا بلوس سينوس بي موان تيتا. دونك ها لا فوا كتبتها. دونك زد غادي نكتب قلنا موديلو ديال واحد بلا ما نكتبو. دونك بي سيغ دو موان تيتا. دونك هذا هو لي فورمي عندنا هادي واحد جوج ثلاثة وربعة هي ديال الرابعة. دونك إلا طحتي فشي فورم من هادو خصك تتعامل معاك كيفاش غدير ليها. إلا طحتي في السين موان هنا، دونك ديما بي وتنقص تيتا. إلا طحتي في السين ديال هاد السينيس كدير موان تيتا. إلا طحتي في السينيس موان سينيس وموان كوسينيس كتزيد تيتا، كتزيد بي. أو إلا طحتي في مخالفين، هي السينيس بلاصة الكوسينيس والكوسينيس بلاصة السينيس بي كتنقص منها تيتا. كنتمنى دوك البارتي الجايه ان شاء الله غادي نديرو دي زيكزارسيس على هاد لا فورم هذا ان شاء الله، وغنديرو دي بروبريتي وغنديرو دي زيكزارسيس باش تفهموا مزيان هاد لي فورم هادو. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا واحد هاد الدرس هذا، وحاولوا تشاركوا معنا في القناه ديالنا باش تدعمونا باش تزيدوا مازال قدام، ونغامروا معكم هاد 4 شهور هذا باش نحاول نوصلكم ان شاء الله ليكزامان. نتمنى لكم يوم سعيد، مساء سعيد، وشكرا والى اللقاء ان شاء الله.